احنا اليوم في قناة الفرقدين مع الملا علي الدلفي، رحب بينا واستقبلنا طبعا ودز علينا وعلى حيدر دعدوعه. وحاب حيدر اليوم شو سمع علي؟ احنا جينا خطار اليوم، شو سمع شعر؟ شماي. الله الله ايه شماي. شمامة بظل قلب الصاح والدعدوعة. الله الله. ومصنف عيد من نوح. لقلبك الظهر والصلة الله الله. الله الله. لقلب لو نوح لو ونه يا مرة اخو ولد. الله الله. لو ونه لك شماي حقنا الك ونه. لك الله. ملا شو تقول له بحقه كلمة نريد؟ ان شاء الله حبيبي. حبيب قلبي تسلم. الله يحفظك رحم الله والديك. يوفقكم واحنا نقرب ان شاء الله. الله يحفظك رحم الله والديك. الجزء الثاني وي الرادود علي الدلفي مرة ثانية وحيدر دعدوعة. ولا شو تقول حيدر دعدوعة؟ اليوم شوفوا الأناقة، الأناقة والجمال. هو عنده وياي عمل أنا ومحمد الخطيب لي هو وغريب من نوعه، وهو إن شاء الله النجم. شو تقول له؟ شو تقول له أنت؟ حيدر دعدوعة. شو تقول له شعر؟ شماي حلو شماي تحسين ما شفتك لا لو نوح لو ونه ما كنا لك. تحياتنا تحياتنا.